السلام عليكم البنات، نهاركم مبروك وتتمنى بلي تكونوا دوزتوا الاسبوع ديالكم بكل فرح وسعاده مع الوليدات ديالكم العائله ديالكم والاقارب ديالكم. اليوم غادي نبدا معكم واحد السول اللي انا بديت به في لو 8 جونفي بارابور لي ماكياج، يعني بلا مارك سي مارك ديال طاليان كيكو. خديت داري فيها لي سولت، فرانشمون لي سولت تيطيروا العقل. بون انا يعني هما شاك فوا يعني فيما تيكون لي سولت فرانشمون تيهرسوا لي بري جوسكا 70% ديال ليكونومي. الوغ البنات غادي نقول لكم اول حاجه انا خديتها وكانت فريمون سافو الكو، هو هاد لو فون دو تان. الفون دو تان نورمالمون سا كوت جو كوا دون لي 13 اورو. داروا ليها 3 اورو لو فون دو تان، داروا ليها 3 اورو فون دو تان، يعني 3 اورو الفون دو تان سافدير 30 درهم مغربيه. فوالا انا جي بروفيتي جي بري 2. et après aussi parce qu'on a عندي le ticket de caisse قدامي comme ça ما نغلطش في لي بري. alors خديت aussi هاد لو ماسكارا، سي ان ماسكارا بلاك، سي ماسكارا نوار. داروا يعني نقصوا منها 50%، يعني خديتها ب 6.29 6.29. سي ماسكارا ديال الماء، يعني صافي ميم نكونوا نديروا الدوش ديالنا ولا نديروا الحمام ولا نديروا لو سبا ولا لا بيسين، يعني ما نخافوش بلي غادا يعني تهبط لينا على عينينا ولا هذا. الوغ 6.29. ابري خديت هذا حتى هو لو سكاين بودر، سي فون دو تان بودر، يعني فون دو تان بودر، يعني سي با كريمو مي سي بودري او ميم طون يغطي، يعني بالنسبه للناس اللي عندهم لي ديفو في الوجه ديالهم سي فريمون سي موا جو كونفيرم باسكو ديجا كان عندي. انا نوريكم داير كيفاش داير. il est vraiment elle est top de top, moi j'adore et je vous confirme franchement c'est très bien. alors خديتو هذا خديتو ب 7 اورو، يعني داروا له جو بونس داروا له 50%. voilà 50%. alors j'ai payé 7 euros. et en plus اشنو خديت عاوتاني؟ خديت هاد الماكسي برونز. هاد ماكسي برونز هو فرانشمون بالنسبه يعني انا تيعجبني سيرتو في الصيف، تنستعملو بزاف في الصيف. انا مثلا كون تندير لا فون دو تان لا حتى شي حاجه، لان الا بغيت ندير فون دو تان خاص لا فيكساسيون، وانا ما تنبغيش لا فيكساسيون لا قبل تتسد لنا ليماس ديال الوجه ديالنا. الوغ سي با لا بين، جي با بوزوان. الوغ تناخذ غير هذا ديال الماكسي برونز، تنديرو كما نفراجو وفرانشمون تيدير واحد لي في ديالو مزيان وغزال بزاف، وانا تيعجبني بزاف. الوغ هذاك داروا ليه 8 اورو لا موتي بري. alors j'ai profité en même temps j'ai pris جوج. عاوتاني هاد لا روج à lèvres هذا فرانشمون سيتي ترو مارو باسكو سيتي لو ديرني الاخر اللي كانت في اللي بقات في لا برومو. دار 1.50€. جو سي با لا باز، جو مي رابيل بلوس سيتي لا باز سيتي كومبيان، مي 1.50€. هذا الروج à lèvres ديالو سي لي بتي كور، صافي فيه جوج ديال لي كولور، فيه جوج تاع لي كولور، ان بتي كور هكذا. وملي تنحلوه تلقاو الداخل ديالو صافي كوم صافي فيولي الوسط وفيه لو مارو فونسي في الجناب ديالو. انا الصراحه ما جربتوش، مي ملي نجربو غادي نقول لكم جو كونفيرم او با. مي با مال 1.50€، بوركوا با. سي دوماج ما كانوا لي كولور، مي بون ما لقيت لو ديرني، الوغ خديتوها. الوغ البنات حتى هذا ديال كومون دي سي بور لي سيرن. بون انا ما عنديش لي سيرن فرانشمون في العينين ديالي، مي بون خديتو بارابور لو بري ديال 3 اورو. سيتي بواط كوم سا افيك لو كرايون، اي تاي كرايون ديالو حتى هوايا ديال 3 اورو. صافي يعني فرانشمون كوم يكلير العين، يدير ان كليراج. moi j'aime bien. on va voir qu'est-ce que ça va donner parce que regardez ça fait un effet lumière. باقا ما جربتوش، ومنين نجربو نقول لكم في لي كومونتير. يعني 3 اورو سي با شير. الوغ سي بور سا دو فاصون ملي تنمشيو لواحد المغازه تلقاو ما غالياش وداكشي تنبقاو غير نهزو يعني حاجه نستعملوها ولا ما نستعملوهاش. بون دو فاصون مو جي بلان دو ماكياج دون البلاكار، وهذا حتى هو غادي يجي يشد البلاصه بون باش توصل النوبه تاعو جو سي با كون. الوغ نبقاو اوسي في الميم برودوي بور لي سيرن.
خديت هذه حتى هيايا نقيطات، سي نقيطات تيداروا بالنسبه للبنات اللي عندهم لسان في تحت عينيهم ولا لا فاتيغ ولا كان سهير ولا شي حاجه، تيكون هذيك لاسيغ هادي تيكونوا بحال فيهم الزروقيه وهادي. الوغ فرونشمون هادي قوت هادو جو بونس باسكو كانت واحد السيده كانت قدامي وخدات منهم، سولتها قلت لها فريمون شكون سي افيكاس، قالت لي فرونشمون انا جادور، قالت لي تنبغي بزاف، قالت لي انا فريمون تيغطي اللسان. الوغ بون جي بري باسكو سا كوتي 5 اورو. وعاوتاني خديت هذا باسكو انا كاع الحاجه اللي فيها البرونزاج فيها لا بريونس بوغ ليتي وداكشي تعجبني بزاف. على قبل انا ماشي من هذاك النوع اللي تيمشيو يبقاو في لابيسين ولا في البحر ولا هذا قدام الشمس باش ناخذ البرونزاج وداكشي. عزيز عليا الشمس بزاف ولكن ما تنبركش فيها، ما تنبركش فيها، ما عرفتش علاش ما تنبركش، مي جادور جيم بيان كون عندي كون برونزاج مي بون. الوغ هذا حتى هو سي ليكيد برونزاج، سي ليكيد برونزاج يعني يعطي لو فيزاج ولا ليدينا ولا لي زيبول ولا لي يعني الديكولتي ديالنا، يعطينا واحد ايفي ديال برونزاج، ايفي برونزاج. انا خديت هذا فرونشمون انا باقا ما جربتوش مي اون فيرا جو سي با. يعني هذا جي بيي 8.30 لو فلاكون. عاوتاني هذا البلوش سي كوم ان فاراجو مي سي ان فاراجو دو كولور. الوغ خديتو باسكو ريغارد نوريكم فيه هذا فيه لي جو سي با شيت ماس جي لي بيبي بون سي با داف. فيه دو كولور اي تيسحب لي واش سوفغ لا جو سي با. Non, je pense pas. Alors, fait deux couleurs, mais je pense que ça fait comme un, ouais, ça fait هكذا يعني comme un farajo crémeux, comme la crème. Bon. Et هذا خديته حتى هو j'ai pris à 8,39 €. Voilà. Je crois que c'était aussi كان وقيلا هذا moins 50%. البنات لو ديرني سيتي كوا حتى هو سي ان برونز. Voilà, celui-là c'est comme ça, c'est ce flacon. Voilà les سي جو كوا نحيدو واقيلا هاد لا لونغات هادي و جو كوا لا بود ابري نديروها بلو بانسو اللي عندنا بوغ فير ان ايفي دو برونز. فرانشمون هذا ما عمرني ما جربته، بون لقيتو ان برومو 50%. الوغ خديتو اي اون فيرا اشنو غادي يعطيها. هذا جي بيي 9 €، سيتي اوسي موان 50%. وحتى هادي حتى هي سي ان فون دو تان. Je sais pas si voilà, c'est un fond de teint, c'est pas pareil comme avec l'olien, c'est un autre truc. Vous voyez, c'est pas pareil. Voilà. Alors voilà, celui-là, c'est un fond de teint numéro 4 par rapport à la couleur du visage d'Ali. Alors dites هذه داير ليها 7,80 €. فرانشمون ما نقدرش نقول لكم اسكو سي بون با، مي لقيتها دايره مو 50%. الوغ خديتها. الوغ البنات ما بقى ليا غير نقول لكم فرانشمون اشنو عجبكم في هذا الفيديو هذا. الوغ البنات هادشي اللي انا خديته بالنسبه للمكياج. يعني فرانشمون يعني بنسبه 50% حتى 70% ديال لي برودوي ديال كيكو. فرانشمون سي برودوي ناتورال انا تيعجبوني ويوافقوا لي الوجه ديالي، ويعني وبزاف تاع البنات بيان سيرتو تو فاصون تيكون لي صوند في كيكو، يعني المغازات تلقايها بلان يعني، وسيرتو الويكاند ما نهضروش عليها، يعني ما تلقايش حتى فين توقفي. الوغ بون انا بروفيتيت بهاد لي صود هذا، مشيت ميركودي الصباح ولقيت المغازه يعني انكور خاويه، مي كوميم يدي لي برودوي كوميم اللي ما بقاوش. دابا البنات غادي ندوزو للبارفيمري. انا يعني مشيت للماريونو وخديت واحد دو بارفان، لقيتهم دايرين ليهم موان 30% سور سا ديبون يا الكوفري ولا البارفان. الوغ مومون بارفان بريفيري يعني البارفان ديالتي انا يعني البارفان تنديرها يوميا يعني كي دايره الصوت وما دايره الصوت
هي le parfum Black Opium. Black Opium, c'est un parfum que c'est, pour moi, c'est le numéro un que j'adore. Et c'est 50 millilitres, quand on a 30%. Alors, je l'ai payé 70 euros, 75 euros, je ne me rappelle plus, mais c'était avec le coffret. Il y avait le mascara Yves Saint Laurent. Et il y avait un petit crème parfum accompagné avec. Et aussi, خديت هذا franchement c'est la première fois اللي غادي ناخذها هو هذا البارفان هذا 15 jeux d'amour 50 millilitres غادي خديتها حتى هي j'ai payé moins 30%. J'ai payé je crois 70 euros. Je pense que c'est 70 euros. هاد البارفان هادي انا ديجا كان ولدي كان جابها لي في الانيفرسير ديالي وتخيرها فرانشمون عجبتني بزاف. Ou alors j'ai eu l'occasion que c'était à moins 30%. Alors j'ai pris aussi à moins 30%, ça fait 70 euros à peu près comme ça. Ben, j'ai profité de la promo et خديتها حتى هي. الوغ البنات ما بقى لي غير نقول لكم تنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم حتى نتوما تقدروا تمشيو تبروفيتيو في المكازات اللي قرابين لكم بالنسبه لي مكياج ولا بارفيمري ولا بالنسبه للحوايج. وغادا ندير معكم حتى ان شاء الله في المره الماجيه بالنسبه للحوايج اللي انا شريتهم بالنسبه في لي سولد بالنسبه للحوايج ديال ولادي ولا الحوايج اللي انا خديتهم ليا. وتنتمنى ينال الاعجاب ديالكم البنات وتنتمنى لكم يوم سعيد وبون ويكاند وبيانطو ان شاء الله مع الف